Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم عزيزي وراكم فيديو جديد. الا كنتي انت ولا انت اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لك راه كتاب القناه ديالي ما تزيدتي الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا تفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد. الدرس اليوم ان شاء الله درس مهم تتم الدروس السابقه. ما عليك غير تركز من الاول ديال لا فيديو حتى الاخر ديال لا فيديو، وانا متاكد انك غادي تخرج مستفد وغادي تتعلم بزاف ديال الحوايج اللي غادي يفيدوك لا محاله في تعلم وضبط اللغه الفرنسيه. غادي نخلي لكم واحد ليكزارسيس دابليكاسيون في الاخر ديال هذا الدرس هذا ولا في الاخر ديال هذا الفيديو، يعني حاول تكمل لا فيديو وركز معايا تكونسونطرا باش تشوف كيفاش غادي ندير باش انت تقدر تجاوب على هذا ليكزارسيس هذا. الوغ ليكزارسيس اللي غادي نطلب منكم اكزارسيس سامبل، وعاد عندنا جوج ديال لي زيكزارسيس. ليكزارسيس الاول سامبل هما هاد لي فراز هادو غادي نحاول ان شاء الله نخدمهم اونصومبل، نديروا لهم ترجمه ولا كيفاش غادي نحولوهم من اللغه العربيه للغه الفرنسيه. خصك تقول لي قبل ما انا ندير التصحيح ديال كل جمله، انت حاول دير في دفترك تقيد الجمله وتحاول دير الترجمه ديالها من اللغه العربيه للغه الفرنسيه، ولكن بالطريقه الصحيحه ماشي الترجمه الحرفيه. وفي الاخر ديال فاش ندير الكوريكسيون ديال هذا ليكزارسيس كله، كتب لي في لي كومونتير شحال من كيستيون جبتيه صحيح ولا شحال من فراز جبتيها صحيحه، اتفقنا؟ وقول لي شنو هي الجمله اللي عندك خطا هكا ان شاء الله باش نشوف الاخطاء فين كانوا عندكم بزاف ونركز عليها في الفيديوهات السابقه في الفيديوهات ان شاء الله الجايين ونشرحهم، اتفقنا؟ نتمنى ان الفكره تكون واضحه وباينه. غادي نبداو على بركه الله. هاد لي زيكزارسيس هادو حاولوا تخدموا بحالهم، كلو دي فراز حاولوا تخدموا بحالهم. شوفوني شنو غادي ندير باش تفهموا هاد لي تروك اللي غادي نشرح لكم ان شاء الله. الوغ هنا عندنا اسمعني، اسمعني يجب ان اذهب، اسمعني يجب ان اذهب. الوغ هاد الجمله هذه مكونه من جوج ديال لي بارتي، عندي اسمعني ويجب ان اذهب. اسمعني هنا لو فيرب سمع يسمع، وهادشي هو لو فيرب ايكوتي، لو فيرب ايكوتي. مي انا هنايا عندي امر، قلت له اسمعني. امر هنا ما تنصرفوش في الانديكاتيف ولا في شي حاجه، تنصرفو في واحد المود سميتو لامبيراتيف. لامبيراتيف هو الامر، يعني تنصرفوه في لامبيراتيف. اسمعني، اتفقنا؟ الوغ تنقولوا ايكوت، ايكوت اسمع، اسمع. ولكن انا بغيت نقول له اسمعني انا، تنقول ايكوت موا، ايكوت موا، اتفقنا؟ الا كانوا بزاف تنقولوا ايكوتي موا، ايكوتي موا، اتفقنا؟ الا كانوا بزاف، وانا بما انه واحد تنقولوا ايكوت موا. الوغ غادي نقولوا écoute tiré moi. écoute-moi. يجب أن أذهب. alors هنايا عندي فعل يجب ولا وجب، فعل ديال هو لو فيرب devoir، لو فيرب devoir. أنا تنقول هنايا في إن طون مصرفو يجب، alors تنصرفو دابا حالا، يعني يجب تنقول je dois، je dois. حيت لو فيرب devoir تنقولو je dois، tu dois avec S، il doit avec T، nous devons، vous devez، ils doivent. عقلوا عليه لا المسألة في البريزون. أن أذهب je dois. هنا أذهب نقدروا نعتبروه aller، هو نورمالمون aller، وكاين اللي تيدير بارتير، بارتير أو غادر بحالها تقريبا، حيت هنا تنديروا المعنى السياق الكونتكست ديال لافراز، ما تنديروش الترجمة الحرفية. je dois aller maintenant، maintenant، maintenant هو الآن. alors écoute-moi je dois aller maintenant، écoute-moi je dois aller maintenant. واحد الملاحظه بغيت نقولها الله يعطيكم الستر، مؤخرا بعض الاشخاص تندير فيديو مثلا ولا درس تيكون فيه تقريبا واحد 20 دقيقه ولا 15 دقيقه ولا بحال هكا، وتنشرح فيه الدرس. انا الدروس ديالي ما تنوجدهمش، الدروس ديالي تنوض وتنخدمهم ترونكيلمون، ما عنديش اشكاليه انني نقدر نبقى معاك ساعه وانا تنشرح لك الدروس، ما عنديش اشكاليه. ماشي تنوجد سابقا وتكون دايرو قبالتي هنا ولا هنا وتنبدا نملي عليك داكشي، ما عنديش ماشي. راه بزاف ديال لي بروف تنشوفهم في يوتيوب تيبداو دايرين سبوره ولا شي، تبداو يقراو، تلقى تشوف في عينيه في هذيك السبوره تيقراو ولا تيملي عليكم هذيك الجمل من تماك. انا لا، انا تنخدم، يعني نقدر ندير دي فوت، حيت علاش؟ حيت راه بزاف ديال الوقت، يعني الا درت مثلا مانتونون نسيت ولا نسيت تي ولا نسيت شي حاجه، ما تجيش في لي كومونتير انت ما تشوفش هذاك الشيء اون جينيرال، ما تشوفش بانني راه درت واحد المجهود 20 دقيقه وانا تنهضر شحفت وعقلي ما نعرفش فاش نفكر، عندي بزاف ديال المشاكل، عندي بزاف ديال الحوايج في حياتي، تنجي وتندير درس ولا خطأت واحد الحرف نسيته ولا خطأت واحد الكلمه نسيتها، تجي تبدا تتعلق على هذيك الكلمه وتردني انني لا افقه شيئا، مع العلم انني قمت بشرح دروس عده. انت نتمنىك انك تشرح غير فيديو، غير درس واحد للناس الا كنتي تتعرف احسن مني مثلا كيف تتقول. بزاف ديال الناس يكتبوا لي كومونتير، تكون الناس مثلا باغ اكزومبل هذيك في واحد لا فيديو في بعض ما ندير نسيت ودرت اس، نسيت حيت عندي تو هنايا ونسيت ودرت واحد جو ونسيت راه سبحان من لا ينسى.
وتيجيو الناس ما تيهضروش، ماشي كلشي بطبيعه الحال، شي وحدين اللي تيبغيو ديما يحبطوك ويفشلوك تيجيو، هادو هما اللي بغيتكم ان تتفاداوهم في حياتكم، حيت راه بطبيعه الحال غادي تخطا، بطبيعه الحال غادي توقع لك شي مرات، غادي تكون راك واخا تكون ضابط الحاجه غادي توقع شي مرات غادي تخطا، غادي يكون عندك لحظات غادي تقدر تنسى فيهم ولا تخطا فيهم. يعني كاينين غادي يجيو ناس اللي غادي يدعموكم، وكاينين غادي يجيو ناس غادي يبغيو يدمروكم ويضحكوا عليكم. هادوك الناس كيف تنقولوا ضربهم برجليك وبعدهم عليك. هادشي اللي تندير انا ما تنتسوق لهمش، واللي تيبرزني تندير له بلوكي، ما تبقاش تطلع له كاع لاشين، حيت نورمالمون مادام دخلتي لي فيديو انا ما تنعرفكش اصلا انت شكون ولا انت، يعني مادام دخلتي لي فيديو ديالي الا وراك تي انتريسي لهاد الكونتوني هذا، كنتي انتريسي وباغي تتعلم، دخل وشوف الحوايج البوزيتيف ما تشوفش الحوايج نيجاتيف. وحتى الا كانت النقد تيكون نقد البناء، تنقولوا راه مزيان هادشي اللي درتي، مي راه خصك ترد البال، راك درتي واحد هكا نورمالمون، ماشي نجي انا غير ناتاكيك. الا كنتي غير تاتاكيني اذا راك حاسدني، والحمد لله اللي ربي عطاني ان الناس تيتفاعلوا معايا والناس عجبهم هادشي اللي تندير، وهذا فضل من الله عز وجل. نكملوا الدرس ديالنا وسمحوا لي حيت فتحت هاد البارونتيز. الوغ كيف قلت لكم ايكوت موا جو دوا لي مانتونون، نقدر نقول ايكوت موا جو دوا بارتير مانتونون. بارفي، غادي نقولوا سوف اتصل بك غدا. ركز معايا، انا كنت ديجا شرحت في لي كور ديالي وفي لي لوسون اللي ديجا درتهم لكم، فاش قلت لكم فاش نبغي نقول سوف، انا دابا تنعلمكم بواحد لا فاصون اللي ماشي ما تنقولوش، ماشي ما تنتبعش واحد البروغرام، تنتعلمكم بواحد الطريقه كيفاش انا تعلمت، حيت انا ما تعلمتش في المدرسه، كنت تعاوننا على المدرسه راه 16 عام راه 18 17 عام وقيلا ولا 18 عام وانا تنقرا، كنا عاوننا على المدرسه ما علمتنيش، علمتني الاساسيات، مي ما علمتني لا كومونيكاسيون، ما علمتني حتى شي حاجه، نكونوا شويه واضحين. انا قريت تعلمت راسي هاد الحوايج هادو هما الحوايج اللي تنبغي نبارطاجيهم معكم. يعني كون كانوا الناس يتعلموا في المدرسه ما غاديش يدخلوا اليوتيوب ويبداو يشوفوا شرح بالعربيه الفرنسيه، هو راه ما فاهمش، كون كان فاهم غادي يمشي ديريكتومون لي شي اللي تيقدموا لي لوسون فرونسي ديريكتومون، مابقاش يجي الواحد باش يترجم له من العربيه الفرنسيه، هو راه اذا ما فاهمش. يعني بلا تفلسيف خاوي، خصنا شويه نكونوا واعيين ونكونوا منطقيين. الوغ سوف، انا كنت ديجا قلت لكم بان سوف باش نبغي ندير سوف تو سامبلومون، يعني غادي ندير المستقبل، يعني غادي ندير الفيتور بلا ما تبقى تفكر بزاف. سوف المستقبل، سوف شنو؟ المستقبل، يعني عندي هنا سوف اتصل بك. الوغ لو فيرب ابلي هنايا في المستقبل. قلت لكم باش تبغي دير المستقبل كاين اللي تيكون ضابط عارف المستقبل تيعرف يصرفو، مثلا لو فيرب ابلي تنقول لك مثلا شي واحد عارف المستقبل غادي يقول جابلوغي تو بلوغا الى بلوغا، عارف المستقبل. باغ كونطخ كاينين دي جون اللي ما تيكونش عارف الفيتور، ما دارتوش مزيان، يقدر يدير واحد الطريقه، يدير لو فيرب الي في البريزون عاد تيجي بحدا هذاك لو فيرب اللي باغي يهضر عليه. مثلا ركز معايا، مثلا تنقول لك جو في، الوغ جو في عندي لو فيرب ابلي، ولكن انا بغيت نقول بك اتصل بك، الوغ تندخل هذيك دو لا عقلتو جو، هنا عندي ابلي. الوغ هذه مع هذه تتمشي، تنحذفها وتندير واحد لاكسون، جو في تابلي فوقاش غدا دوما. الوغ تنقول جو في تابلي دوما، جو في تابلي دوما ساتصل بك غدا، جو في تابلي لو سوار ساتصل بك بالمساء. يعني هنايا تقدروا تبدلوا، فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ هاد دوما هاد الزمن تقدر تبدلوا، جو في تابلي بلو تار نقدر غدا ساتصل بك لاحقا. الوغ خصكم تعقلوا عليها هانتوما، جو في ابلي، جو في ابلي ساتصل، ولكن انا بغيت نقول بك جو في تابلي، تعقلوا نقدروا نقولوا جو في فوز ابلي ساتصل بكم، يعني هنايا تنبدلوا، عقلوا عليها مزيان يعطيكم الصحه. غادي ندوزو لا تخوازيام فراز، منذ متى وانتم هنا، منذ متى وانتم هنا، هذه كاينين جوج ديال الطرق اللي نقدروا نديروها، ركز معايا. منذ هي دوبوي، الوغ تنقول دوبوي متى وانتم هنا، نقدر نقول دوبوي كومبيان دو طون، هي منذ اي زمن، دوبوي كومبيان دو طون حتى هي صحيحه، مي انا تنفضل ندير متى نحط في بلاصتها كون، دوبوي كون حيت متى هي كون، عقلوا عليها راكم السلام، متى هي كون، هذه راه هي هذه. وانتم هنا، الوغ هنا عندي لو فيرب اتر بطبيعه الحال اللي هو فعل الكينونه، دوبوي كومبيان دو طون ولا دوبوي كون عندي انتم هي فوزات مي تنديروا لانفيرسون سيجي تتولي êtes vous. Depuis quand êtes-vous ici هي هنا، اتفقنا؟ alors depuis quand êtes-vous ici ولا depuis quand vous êtes ici حتى هي صحيحه، ولا بطريقه اخرى depuis combien de temps êtes-vous ici حتى هما صحاح، يعني تقدر دير بزاف ديال التعابير.
ديال هذا هو ديال انك تكون ضابط القواعد وضابط اللغه، تقدر تعبر بطريقه مختلفه. يعني جمله نقدر نقولها باربعه خمسه ديال الطرق وكلهم تيكونوا صحاح. الوغ depuis combien de temps vous êtes ici ولا depuis quand êtes-vous ici. الوغ ندوزو لا كاتريام فراز، هل التقيت؟ غادي نمشيو طرف بطرف. هل شنو هي هل باللغه الفرنسيه؟ هي اسكو. بارفي، الناس اللي متبعين معايا عارفين حد ديجا شرحنا الدرس. اسكو اسكو. الوغ التقيت هنا لو فيرب rencontrer فاش في الباسي كومبوزي. اسكو في الباسي كومبوزي tu as est-ce que tu as rencontré. est-ce que tu as rencontré والدتك يعني هنا مير، ولكن انا عندي في الباسي في والدتك انت، يعني هنا ندخل صفه الملكيه اللي هي adjectif possessif. alors غادي نقول لك est-ce que tu as rencontré ta mère، حيت مؤنث ندير طا، وكان مذكر غادي نقول طون، مثلا طون بير. est-ce que tu as rencontré ta mère. انا هنا سولت، هنا خصني نجاوب نعم وي عقلوا راسكم السلام. وي ركز معايا، التقيتها هنا ما بغيتش ندير نعم التقيت والدتي، نو خصني ندير ضمير. وي هنا التقيت هو لو فيرب رونكونتري، مي انا بغيت الضمير اللي تيعود على الوالده ديالي. ركز معايا، الضمير اللي تيعود على الوالده ديالي هو لا نورمالمون. لا ركز معايا، ولكن تسنى قبل من لا عندي انا خصني نهضر على راسي. نعم هانتوما شي طريقه بسيطه باش تفهموا. دابا عندي انا هذا في الباسي كومبوزي، هذا في الباسي كومبوزي تنقول جو لا اي رونكونتري، ولكن انا حيت عندي مؤنث زدت، حيت عندي هذا مؤنث الام زدت واحد الاكسون بالامس ايير. دابا راه تنشرح لواحد بحال عمرو ما فهم، هادشي علاش نشرح وتندير هكا. تنجي لهنا وتنقول اذا التقى ساكنه في حديث ما سبق، هذه تنديرها هكا، تنقول لك وي جو لي رونكونتري ايير. شوفوا كي ولات وي جو لي، على من عادت هاد لي، هاد ال على من عادت على الوالده. اتفقنا؟ ما قلتلكش وي j'ai rencontré ma mère hier، قلت لك وي جو لي رونكونتري ودرت درت اكسون زدت حداها هانتوما غير اكسون هنا في السولت وهنا في الجواب، حيت جاوبت على الام ديالي، حيت التقيتها ماشي التقيتوه. كون كان التقيتوه غادي نحيد هذه، غادي نقول لك وي جو لي رونكونتري بلا هاد الاو هذه هي. اتفقنا؟ تتمنى الفكره تكون بانتكم، تنحاول نبسط الماكسيموم بوسيبل. غادي ندوزو لا سانكيام اي لا ديرنيير فراس. ما هذا؟ هادو سو سون دي كيستيون اللي خصكم تعقلوا ليهم. ما هذا تنقولوا له باللغه الفرنسيه، حاولوا تعقلوه معايا راكم مستعجلين. هذا نحاولوا نديروا له هكا باش يجي باين، هذا هكا هذا هكا هذا هكا باش كل حاجه تجي باينه. الوغ ما هذا تنقولوا كيسكو سي. الوغ عقلوا ما هذا كيسكو سي. في لي ريبونس تنجاوبوا بجوج ديال الطرق. الا كان عندي مفرد انتبه غادي حتى الطريقه ديال الجواب، انتبه معايا في الجواب تنجاوبوا بجوج ديال الطرق. الا كان عندي واحد مفرد تنقول لك سي. هنا ما هذا يعني شيء، مثلا سي مون ستيلو ولا سي ان ستيلو. ما هذا سي ان ستيلو. عندي الا كان جمع تنقول لك سو سون دي ستيلو. الوغ عقلوا على هاد الكونسيبت، سو سون دي ستيلو. غادي ندوزو لهذا. من هذا دابا الشخص تنسولو على شخص، تنقولو ركز معايا تنتمنى يكون تيبان، تنقولو كياس. عقلوا ليها كياس. من هذا؟ حتى هذا في لي ريبونس ديالو عندي جوج ديال الطرق. تنقول سي مثلا سي مون فخير، ولا كان جمع تنقولو سو سون مي زيليف. اتفقنا؟ حاولوا تعقلوا راسكم السر على هذا الشيء. هاتو الوغ ما هذا كيسكو سي. من هذا كياس. حاولوا تعقلوا راسكم السر على هذا الاكزرسيس، خدموا بحال هاد لي زيكزارسيس بدلوا. دابا نتوما مثلا هنايا اسمعني في بلاصه جو دوا عفوا يجب ان اذهب الان، مثلا يجب ان اراجع دروسي مثلا. اتفقنا؟ جو دوا ريفيزي مي لوسون. الوغ هنا تتبدل عاوتاني، سوف اتصل بك غدا، سوف التقي بك غدا، سوف اتكلم معك غدا، سوف اذهب معك غدا. يعني بدلوا عاوتاني هنا منذ ماذا وانتم هنا،
منذ مثلا هنا ما تبدلوش على زعما ما تحطوش عاوتاني هذيك منذ وانتم زعما هنا تبدلوا هذيك هنا. اتفقنا؟ يعني تقدر تسول مثلا منذ متى انتم تسكنون هنا، منذ متى التقيتم ببعضكم. يعني هنا تقدر دير بزاف ديال لي فراز. انا تعطيكم غير كيلكو زيكزامبل، وهاد لي زيكزامبل حاولوا تبازاو عليهم وتخدموهم. الوغ خليوني كيف قلت لكم في لي كومونتير شحال من سؤال جاوبتوا عليه صحيح، وقولوا لي اللي عندكم خطا باش هذوك الاخطاء اللي غادي نشوف الاخطاء هما اللي غادي ان شاء الله نخدم عليهم في الدروس الجايه باش تقووا ان شاء الله لا لونغ ديالكم، تقووا سيرتو او نيفو ديال لا كومونيكاسيون. بالنسبه ليكزارسيس اللي بغيتكم تصوبوا هو تصوبوا 5 ديال لي فراز من عندكم باللغه العربيه، ديروهم وديروا لي الترجمه ديالهم، ولكن حاولوا ما تستعينوش بلي زابليكاسيون ولا بجوجل ترانسليت ولا شي حاجه. خدموا راسكم، دير دي فراز اللي هما سامبل ودير لهم الترجمه باش نشوفك واش فوزيت كابابل انك دير دي فراز بواحد لا ميثودولوجي اللي هي كوريكت او نون. تنتمنى انكم تصوبوا صحاح وتنتمنى لكم التوفيق. كان معكم مازال الامل قبلكم فيديوهات جايه ودروس جايه، تنقول لكم السلام عليكم.